دكتور أمين ينضم إلينا في هذا الحديث أيضا ضيفنا من القاهرة الخبير الاستراتيجي اللواء سمير فرج. اللواء سمير، أهلا بك معنا. لا أدري إن كنت استمعت إلى تحليل دكتور أمين، ما رأيك؟ ودنا نستمع لتعليقك، وهل فعلا الساعات القادمة ستكون حاسمة بشكل أو بآخر، على الأقل على صعيد التطورات العسكرية؟ دكتور أمين يتحدث عن 72 ساعة حاسمة. مساء الخير لحضرتك وكل السادة المشاهدين. اسمحي لي في البداية أن أنا عايز أتناول هذا الموضوع من اتجاه آخر. النهاردة اللي بيتم على الأرض في السودان بيتم على أول حاجة المعركة الأرضية اللي بتتم بين قوات دقلو وبين الجيش السوداني. النهارده احنا بنعتبر ساندي تايمز امبارح قالت ان ده انقلاب عسكري، وانا طبعا بختلف معاها تماما. لا، هو صراع بين السلطتين العسكريتين على السلطة العسكرية وليست على قيادة البلد، لأن قيادة البلد خلاص حسمت في الفترة اللي فاتت من الأحزاب السياسية في السودان أن هناك حكومة مدنية قادمة، ولكن الصراع من سيمثل القوى العسكرية في الحكومة المدنية القادمة، ولذلك هو صراع عسكري داخل السودان. وهذا ما يتم في الأرض على الأرض حاليا. إيقاف إطلاق النار، إحنا كعسكريين بنبص لهذا الموضوع إن عشان أجلس على طاولة المفاوضات بتحدد قوتي على مدى قوتي وتواجدي على الأرض. فعشان النهاردة إحنا شايفين لحد دلوقتي أنباء متضاربة من كلا الطرفين لم تحسم حتى الآن طبقا للبيانات اللي بتطلع من هنا ومن هنا، ودي هنقولها دي قصة تانية، وهي الحرب النفسية بين القوتين في وسائل الإعلام لم تحسم على الأرض. ولذلك أستبعد أن في اليومين اللي جايين يتم وقف إطلاق النار، لأن كل واحد يريد أن يجلس على طاولة المفاوضات وهو في موقف قوة على الأرض يقدر يتفاوض أكتر من التاني. لازم برضو ما ننساش أن هي الدولة العميقة داخل السودان دلوقتي، وأقصد بها فلول النظام السابق للرئيس البشير. النهاردة الدولة العميقة دي قوية وموجودة وهي سعيدة بما يحدث في السودان، وأبسط حاجة بتقول للشعب السوداني شايفين لما كان نظام البشير موجود ما كانش بيحصل هذا الكلام. ولكن الدولة العميقة حتى الآن ما نقدرش نقول إنها مع طرف ضد الآخر، لأنها طبعا مش هتقدر تبقى مع دقلو، لأن طبعا هي شافت مين اللي عمل دقلو، مين اللي عمل قوة التدخل السريع، هو البشير. ولما البشير جه احتاج دقلو فما لقاهوش لأنه انضم على الجهة الأخرى، فبالتالي برضو الدولة العميقة لن تكون مع دقلو ولن تكون مع الجيش السوداني، ولكن هيكون لها تأثير في الفترة القادمة لإشعال الموقف العسكري واستمراره. نيجي بقى نتكلم على حاجة مهمة، وهو ايه سيناريوهات الفترة القادمة. أنا بقول إن سيناريوهات الفترة القادمة عشان إيقاف إطلاق النار، وإن إحنا هناك 4 قوى ممكن أن تتدخل ليكون لها تأثير. أول حاجة هي القوى العربية، والقوى العربية تشمل مصر والسعودية والإمارات وجامعة الدول العربية، دي القوة الأولى. القوة الثانية وهي القوة الإفريقية وتشمل الاتحاد الإفريقي وإنجاد. القوة الثالثة وهي القوة الأوروبية ونقصد بها أمريكا والاتحاد الأوروبي والأمم المتحدة. نمسك الأول القوة العربية، وأعتقد دي أكبر قوة هيكون لها تأثير في أنها ممكن تصل إلى حل في الموقف السوداني، ونبدأ بها بمصر. مصر هي أكبر قوة موجودة في المنطقة يهمها استقرار السودان. مصر بينها وبين السودان 1250 كيلو حدود مباشرة. الأمن المصري هو الأمن السوداني في المنطقة. مصر والسودان كانت دولة واحدة من سنة 52 ثم خدت استقلالها. مصر والسودان الاثنين بيشتركوا في تأمين البحر الأحمر اللي بتمر فيه تلت التجارة العالمية للعالم كله. مصر والسودان يهمهم يكونوا موجودين بفترة كبيرة عشان عندهم مشكلة مياه نهر النيل وأثيوبيا. مصر والسودان، احنا عندنا في مصر هناك 5 مليون ضيف سوداني، وهناك في السودان النهاردة طلبة بيدرسوا، بعض القوات العسكرية اللي كانت في التدريب المشترك، بعض رجال الأعمال. كل ده بيدي مصر قوة انها تكون مؤثرة
لضمان سرعة استقرار الموقف الأمني في السودان. ندخل على السعودية. السعودية هي أيضا دولة تهمها قوي استقرار الموقف في السودان، لأن السعودية والسودان مسؤولين عن تأمين منطقة البحر الأحمر. الحاجة الثانية أن السودان شارك مع السعودية في الفترة الماضية في التدخل في اليمن. الحاجة الثالثة أن السعودية قدمت دعم مادي كبير للسودان خلال الفترة الماضية. عشان كده أنا بعتقد أن السعودية ممكن أن يكون لها دور مؤثر في الفترة القادمة. نخش على الإمارات. الإمارات أيضا يهمها استقرار الوضع في السودان. الإمارات قدمت دعم مباشر اقتصادي إلى السودان في الفترة الماضية، فعشان كده أنا بعتقد أن الإمارات ممكن يكون لها دور. طبعا الجامعة العربية اجتمعت امبارح على أساس المندوبين الدائمين وأصدرت قرار في وقف إطلاق النار، ولكن دايما القرارات دي كلها احنا بنقول إنها ما فيهاش قدرة على التنفيذ. نخش بقى على الاتحاد الإفريقي. الاتحاد الإفريقي طبعا يريد أن يكون له، أنا آسف أن أنا بتكلم ولكن اسمحي لي أن أنا ألخص الموضوع وبعد كده تفضل نستمع لتحليلك اللواء سمير. فالاتحاد الإفريقي تمام. فاحنا بنقول ان الاتحاد الافريقي يريد ان يكون له دور، الانجاد يكون له دور، ولكن عايز اقول هيقول وقف اطلاق النار، ليست لديه الوسائل الفعاله للتنفيذ، كلها طلبات ويقعد مع ده ويقعد مع الجانب ده، انما زي ما قلت لك اي جانب لن يجلس على طاوله المفاوضات الا ان يكون له وضع على الارض يسمح له بالوجود. نخش بقى على القوه الثالثه وهو المجتمع العالمي. أمريكا النهاردة بلينكن وزير الخارجية مع وزير الخارجية البريطاني وطلبوا في وقف إطلاق النار. أنا بعتقد أن ده دور غير مؤثر ولازم يكون أكتر، وأنا بعتقد أن أمريكا كان المفروض تبعت المندوب المفاوض لها في أفريقيا وفي القرن الأفريقي ويقعد مع القوات المتصارعة، لأن أمريكا لها دور مهم جدا، وأمريكا عايزة تلحق أن تتدخل الروس في المنطقة. وانت عارفة ان الروس بقى لهم مدة طويلة بيحرجموا على انشاء قاعدة عسكرية في السودان، فيجب ان اعتقد ان امريكا ودول اوروبا يكون لها دور بتواجد مندوب لها. نيجي نشوف الامم المتحدة هتجتمع النهاردة وهتطلب وقف اطلاق النار. ما هي القوة عشان تنفيذ هذا الكلام؟ اعتقد انه هتبقى ضعيف ومجرد قرارات بتطلع زي كل القرارات اللي فاتت. عشان كده هنا انا بأدي الضوء الكبير جدا على القوة العربية، مصر والسعودية والإمارات والجامعة العربية، وأرجو أنها تنجح في تحقيق هذا الكلام. هنا ليه عتاب؟ أين الأحزاب السودانية؟ الأحزاب السودانية قامت بدور كبير جدا الفترة اللي فاتت لحد ما وصلت أن السودان الفترة الجاية هتحكمها قوة سياسية وقوة مدنية، فكان لازم ما شفت لهاش اي دور في 3 ايام اللي فاتت، لازم يكون لها دور ولازم تقنع الاطراف ولازم تقف مع طرف عشان تحقيق السودان. احنا حقيقي بكلمك انا من مصر، ومصر كلها غير سعيده بما يحدث في السودان. احنا والسودان بنعتبرنا بلد واحد، زي ما قلت لك حتى 52 كنا دوله واحده، وان شاء الله يعود الامن والاستقرار للسودان. وشكرا. دكتور أمين، دعني أعود عويل أيضا الرهان. يعني أنت تحدثت عن الأطراف المدنية وتساءلت أين هي مما يحدث، ولكن هل يمكن أيضا هنا نتحدث عن وساطات أخرى داخلية؟ زعماء الحركات المسلحة أيضا لواء سمير في السودان كانت لهم يعني جهود وخطوات، هل يمكن نشهدها أيضا؟ هل يمكن أن يلعبوا دور؟ والله زي ما قلت لحضرتك انا ما شفتش لحد النهارده اي دور غير حزب الامه اللي طلع مرتين واعلن ان هو بيناشد وقف اطلاق النار. بنأمل طبعا الحركات المسلحه انها تخش وتقدم دورها، لان اما بيبقى الحل داخلي بيبقى ابسط واحسن من ان يجي لنا من اتجاهات خارجيه ايا كانت هذه الاتجاهات. وعشان كده انا كنت بقول لك انا تساءلت اين دور الاحزاب الداخليه في السودان. اتمنى في الفتره القادمه عندما يهدأ التطور لو حصل حتى وقف اطلاق بسيط لمده ساعات يتصلوا يجتمعوا هيكون لها دور مؤثر. وزي ما قال ضيفك العزيز ان طبعا هم النهارده في حيره، يعني هيروحوا لأني جنب من الأجناب. دي مشكلة كبيرة جدا عندهم ولازم يتفقوا عليها خلال الفترة القادمة. إنما أتمنى أن يكون دور للأحزاب السياسية داخل السودان موقف
قوي ومؤثر، لأنهم تعبوا الفترة اللي فاتت لحد ما وصلوا أن السودان ستحكم في الفترة القادمة بحكومة مدنية، وده شيء أسعد الجميع في العالم كله. وكنا بننتظر عملية الدمج، هي دي القشة التي قسمت ظهر البعير. جميل، نتحدث عن وساطات وما إلى ذلك، ولكن نعود إلى الواقع في ظل البيانات الصادرة من كل طرف، سواء كان من القيادة العامة المسلحة أو حتى بيان صادر عن قائد قوات الدعم السريع محمد حمدان دقلو. يصل الحد هنا تحديدا اللواء سمير بأن يصف دقلو البرهان بالمتطرف الذي يقصف المدنيين من الجو، في ظل أنه كان هناك أيضا بيان آخر صادر عن القيادة العامة للقوات المسلحة بأنه تم الاقتراب كثيرا مما وصفه بلحظة الحسم، مشيرا للانتقال للمرحلة الأخيرة من العملية ومطاردة عناصر قوات الدعم السريع. هذه البيانات اللواء سمير ألا تبعدنا أساسا عن موضوع أي حل، أي وساطة في الأفق؟ طبعا بالطبع كلام حضرتك صح، ولكن عايزين نقول الآتي، ان دايما احنا كعسكريين في اي معركة عندنا شقين: المعركة التي تجري على الأرض بين القوات المتحاربة، الدبابات والمشاة والقوات المتحاربة، وهناك معركة آخر وهي حرب النفسية. الحرب النفسية دي احنا بندرسها في كليتنا في العالم كله، أنا دارس في إنجلترا ودارس في أمريكا وفي مصر، كلنا بندرس الحرب النفسية. النهاردة احنا في مرحلة حرب نفسية بين كلا الأطراف، كل الأطراف بيطلع تصريحات بيقنع الجانب الآخر أنه هو منتصر، بيرفع الروح المعنوية لقواته، بيقنع العالم الخارجي أنه هو محقق انتصار كبير وتواجد على الأرض. ولكن الحرب النفسية احنا كلنا عارفينها، ولكن بتبقى فيها كتير جدا من المغالطات ومن الأخبار الغير صحيحة، وبالتالي احنا النهاردة برضو عندنا كونفيوز، احنا برضو مش عارفين الموقف فين في كل طرف، لأن كل طرف يقول أنا أسقطت طيارات، نيجي ندور نقول الطرف الآخر لم تسقط ليه أي طائرة، وبرضو لم تشاهد أي طائرة تسقط. فبالتالي احنا عندنا هناك عدم ثقة في دقة المعلومات اللي بتصدر من كلا الأطراف، ودي بتبقى دايما عموما في إطار الحرب النفسية. ولكن ده بيتم في كل حتة، بتتصاعد الحرب النفسية إلى الاتهامات، زي ما قلت حضرتك انه اتهم القائد الاخر باتهامات، والتاني هنشوف منه رد تاني بعد شوية، ولكن دي كلها في اطار الحرب النفسية. ولكن انا معجب جدا برأي حضرتك ان ده بيزيد المشكلة وليس بيحقق لنا اننا نصل الى حل، لان احنا يهمنا النهارده ان احنا نصل لوقف اطلاق النار. لما بتتصاعد الحملات الاعلاميه والتي هي حملات نفسيه، ده لا يقربنا من الوصول سريعا الى وقف اطلاق النار. هذا ليس رايي، يعني كما وصفها البعض وموفد الامم المتحده تحديدا للسودان بالالتزام الجزئي لهذه الهدنه الانسانيه. تمام، انا عايز بس اعلق تعليق صغير على الحرب النفسيه اللي موجوده. ان ساعات الحرب النفسيه دي بتكون وبال سيء، واحنا عندنا مثالين في التاريخ العسكري. عندنا جوبلز في الحرب العالميه الثانيه اللي كان مسؤول عن الدعايه لهتلر وقعد يدي معلومات صارخه وفي النهايه طبعا دي اثرت تاثير سلبي على القوات الالمانيه. عندنا ايضا في الحرب العراقيه عندنا الجنرال الصحاف اللي كان بيدي تصريحات ويدي احلام ورديه، وللاسف جابت نتيجه عكسيه. فعشان كده لازم بنبقى دايما حريصين في الحرب النفسيه دي، بتدرس. احنا عندنا في مصر في اكاديميه مصر العسكريه كورس الحرب النفسيه انها ما تزيدش ازيد من اللازم. ارجع لسؤال حضرتك وهو هل الهدنه تكون مؤشر؟ الهدنه طبعا لازم كلا الطرفين هيقبلها، لكن دي بتبقى هدنه انسانيه 3 أو 4 ساعات عشان الجرحى اللي موجودين زي ما سمعنا النهارده. هناك قتلى في الشوارع لازم نجيبهم، هناك جرحى لازم ننقلهم الى المستشفيات، هناك امداد لازم تطلع للمستشفيات، هناك لازم قطع غيار عشان الكهرباء تشتغل. فالهدنه الانسانيه دي مطلوبه، وكل الاطراف لازم توافق، والا هيبقى منظرها قدام المجتمع السوداني ولا علامه غير سليم. ولكن ليس ان انا اقبل هدنه انسانيه ان انا هقبل الهدنه العاديه. زي ما قلت لك انا بقبل الهدنه العسكريه كعسكريين طبقا لموقف قواتي على الارض. كل ما قواتي كانت كويسه بقبل الهدنه واقبل التقاعد على ترابيزه المفاوضات
أو لو كان موقفي سيء فبضطر ألجأ إلى المفاوضات حتى لا تسوء المشكلة وأخسر العملية تماما. وعشان كده أنا ما لا أتوقع إن ممكن تتم هدنة إنسانية من 3 إلى 4 ساعات النهاردة بكرة، إنما الهدنة العامة وإيقاف إطلاق النيران ده عايز مجهود كبير جدا من كل الأطراف، ويا رب تحصل هذه الهدنة ويعم السلام على السودان. دكتور أمين، يعني ما الذي يمكن تحمله الساعات القليلة المقبلة على الصعيد العسكري؟ هل يمكن أن نشهد ربما نوع من تهدئة وقف لإطلاق النار ودوية الانفجارات التي نسمعها وتتجدد بين فترة وأخرى؟ طيب، يبدو بأن الدكتور أمين ليس معنا. أعود إليك لواء سمير. إذن برأيك ما الذي يمكن تحمله الساعات المقبلة فعلا في ظل المؤشرات الحالية لواء سمير؟ طبقا للمؤشرات الحالية فأنا بعتقد أن الرئيس برهامي قال أن أنا لن أوفق في القتال إلا أن أنهي زي ما سماه هو التمرد العسكري. فأعتقد أن أنا بجد ان ايقاف اطلاق النار وايقاف وتحقيق سلام او هدنه الفتره القادمه فتره طويله، اعتقد انها لا مش هتتم في ظرف اليوم او يومين 3 اللي جايين. اعتقد انها قد تبدا امتى؟ بعد فتح مطار الخرطوم الدولي ووصول البعثات الاجنبيه، سواء من انجاد، سواء من الاتحاد الافريقي، سواء من الدول العربيه. وانا بتوسم ان هناك هيكون تحرك عربي كبير الفترة القادمة. وأنا طبقا لمعلوماتنا أن مصر بتقوم بجهد كبير جدا. مش لازم طبعا السيد الرئيس السيسي أعلن امبارح مع رئيس جنوب السودان بوقف إطلاق النار، وأعلن أنه بيتفق مع السعودية ومع الإمارات، ولكن هناك أيضا لازم نبقى عارفين أن هناك من خلف الكواليس هناك جهود بتبذل، وبالذات مصر. وأنا بؤكد لك على كده أن مصر بتبذل جهود حسيسة لتحقيق الاستقرار والأمان في السودان. أيضا الدول العربية، وأنا مدي أمل كبير على الدول العربية أنها تحقق مثل هذا الاستقرار وتحقق السلام. وأتمنى أيضا الولايات المتحدة لأنها لها ثقلها الدولي، وأنها تبعت المندوب بتاعها يصل السودان يقعد مع الأطراف. بكده يبقى في ضغط عربي وضغط عالمي وضغط إفريقي حتى يتحقق السلام في المنطقة. اللواء سمير، تفضل وقع معي. دكتور أمين، عاد إلينا. دكتور أمين، يعني سريعا، يبدو أن الأمور كلها مرتبطة بموضوع فتح المطار، وهذا مرتبط بالأوضاع الأمنية. بالتالي متى نتوقع عودة تشغيل مطار الخرطوم الدولي؟ دكتور أمين، هل تسمعني؟ طيب، يبدو أنه دكتور أمين ليس معنا. على العموم شكرا له على المشاركة معنا. دكتور أمين إسماعيل، الخبير الاستراتيجي في مركز الدراسات الدولية، كان معنا عبر الهاتف من الخرطوم. والشكر موصول أيضا لضيفنا من القاهرة الخبير الاستراتيجي اللواء سمير فرج.